عملت ال recherche نتاعي، نلقى اللي فما un tueur en série من النمسا، مرته ماتت حتى في الفريغو. لطف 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 لطف. طيب شنو هو الكوارث اللي جبتهم لي؟ بعد قتل سبعة نساء عندهم نفس الاسم ونفس العمر. قال apparemment باش ترجع فيها الروح ولا شنو؟ شنو هي ترجع فيها الروح؟ هكا مخه قال له. يا سيف، الحكاية ذي اللي تحكي فيها صارت في تونس ولا فيلم تفرجت فيه البارح؟ لا لا يا سيد، صارت تصير في تونس. تي الحكاية تنجم تصير في امريكا، ما في تونس impossible. سفاح نابل شنو مال؟ D'accord، سفاح نابل هذيك كيما سفاح واشنطن معروف. وشلات ما سمعتش بيه؟ لا، شلات ماهوش tueur en série. اي مالا شنو؟ شلات en série. ماستا ماستا. باهي، فما حاجة مهمة ياسر، امان امان ركزوا معي. اللي هي؟ اللي هي البنات اللي تخطفوا الكل يتخطفوا نهار 15 في الشهر، et on est le 15. توا تخرجوا تشدوا ثنية مرناك، ثم طفلة اسمها سيمة بعثت message لصاحبتها وقالت لها اللي هي في خطر، وصاحبتها بلغتنا. L'indice الوحيد اللي عندنا مرسيدس بيضا. والخضار اللي بحثناه اعطاه نفس المعطيات. مرسيدس بيضا. وعندنا ال immatriculation نتاعو، هاي. هاي تصويرة السيد. يلا.